السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم قناة فان انجليش. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا منهجية جاهزة لكتابة الباراجراف. المنهجية الجاهزة ماشي شي حاجة سلبية، فقط خصكم تفهموا مزيان الكلمات اللي في هذه المنهجية باش كيوليو مصطلحات ديالكم ويمكن لكم تستعملوهم في سياقات مختلفة. ومع الوقت غادي تكتسبوا مجموعة ديال الكلمات اللي غادي تخليكم تكتبوا الرايتين راسكم. قبل ما ندوزو للمنهجية الجاهزة نشوفوا العناصر الضرورية لتكوين الباراجراف. وأول حاجة topic sentence. شنو هي topic sentence؟ هي الجملة الافتتاحية اللي كتحتوي على الفكرة الرئيسية للموضوع، واللي كنقولوا بالإنجليزية general idea of the topic. ثاني حاجة discussion sentences ولا كنسميوهم supporting sentences، وهما جمل بسيطة وواضحة لمناقشة الموضوع. واللي سيبورتين سنتنس ولا ديسكاشن سنتنس كيكونوا في البادي يعني في العرض ديال الموضوع. وكذلك ركزوا على جمل بسيطه، ما مطلوبش منكم تعقدوا الموضوع او تكتبوا بزاف. شحال ما طولتي الجمله شحال ما غادي دير اخطاء اكثر. يعني جمل بسيطه وواضحه ما امكن، ونوعوا من الادوات ديال الربط اللينكين ووردز. ثالث حاجه concluding sentence. concluding sentence هي الجملة الختامية وفيها كنعطيو الملخص ديال الموضوع على شكل نصح أو استنتاج، ويمكننا كذلك نعطيو فيها الرأي ديالنا. دابا ندوزو نشوفو topic sentence يعني المقدمة ديال موضوع إيجابي. نشوفو منهجية جاهزة. الموضوع إيجابي يمكننا تصلح لنا لمجموعة ديال المواضيع. No one can deny that. No one can deny that كتعني لا أحد يستطيع أن ينكر. عاد كنكتبوا السميه ديال الموضوع اللي عندنا. مثلا من المواضيع اللي عندكم في دوزيام باك الإيديكيشن. اللي كطلب الإيديكيشن غنكتب في بلاصه داك الموضوع غنكتب إيديكيشن التعليم. يقدر يكون عندي الويمنز رايت حقوق المرأة، يعني تما غادي ندير ويمنز رايت. يقدر يكون عندي فريدم اوف سبيتش يعني حرية التعبير. يقدر يكون عندي الانترناشونال اورجانيزيشن المنظمات العالمية. يقدر يكون عندي كذلك مثلا تكنولوجي، نضع على التكنولوجيا كموضوع إيجابي. يقدر يكون عندي مثلا voluntary work العمل التطوعي. من المواضيع كذلك كاين sustainable development التنمية المستدامة، يعني أي موضوع تمايا غادي نحطو إلا كان إيجابي. عاد غادي نقول plays a vital role in our life، يعني كيلعب دور مهم في الحياة ديالنا. We should take into consideration that it is an important topic to be accurately discussed. يعني يجب أن نأخذ بعين الاعتبار أنه موضوع مهم خصنا نناقشه بدقة. هذه topic sentence introduction مقدمة ديال أي موضوع إيجابي. ندوزو دابا نشوفو إلا كان عندي الموضوع سلبي كان نيجاتيف. مقدمة جاهزة لأي موضوع سلبي. بالنسبة للموضوع السلبي والمواضيع اللي جايين من بعدو ما كنحاول أنني كنكرر نفس المصطلحات باش في الحفظ يشو ساهلين. No one can deny that يعني لا أحد يستطيع أن ينكر. عاد نكتب السمية ديال الموضوع اللي عندي. مثلا pollution تلوث، كذلك using drugs يعني استعمال المخدرات، cheating الغش. كذلك هذه المقدمة صالحة للموضوع الكاين دابا الحالي ديال الفيروس is one of the serious problems that we face these days، يعني واحد من المشاكل الخطيرة اللي كنواجهوها هاد الأيام. We should bear in mind that it is an important topic to be accurately discussed، يعني خصنا نديرو في الاعتبار ديالنا أنه من المهم مناقشة هذا الموضوع بدقة. المصطلح ديال بير ان مايند اللي كتعني نضع في اعتبارنا هو نفس المصطلح اللي كتبنا في الاول في الموضوع الايجابي ديال تيك انتو كونسيدريشن، يعني ناخذ بعين الاعتبار. غير بدلنا المصطلح، يعني يمكن لكم تستعملوا تيك انتو كونسيدريشن اللي كتعني ناخذ بعين الاعتبار. يمكن لكم تستعملوا بير ان مايند اللي كتعني ان نضع في اعتبارنا، يعني بجوجهم عندهم نفس المعنى. شوفوا المصطلح اللي يجيكم سهل الحفظ. important topic كتعني زعما موضوع مهم. accurately كتعني بدقة. discussed مناقشة الموضوع بدقة. دابا نشوفوا مقدمة إذا كان الموضوع عنده سلبيات وإيجابيات، عنده بجوج يعني موضوع مزدوج. No one can deny يعني لا أحد يستطيع أن ينكر. وعاد نكتبوا الموضوع اللي مزدوج اللي عنده سلبيات وإيجابيات. مثلا فيسبوك، مثلا سوشيال ميديا اون جينيرال، وسائل الإعلام اون جينيرال،
كذلك الموضوع ديال distance learning ديال التعليم عن بعد is mixed blessing. mixed blessing كتعني زعما عنده نعمة ونعمة ونقمة في نفس الوقت، بحال اللي كنقولوا سلاح ذو حدين. الترجمة ديالها نقدروا نقولوا سلاح ذو حدين. I mean it has advantages and disadvantages. يعني كنقصد ان عنده مزايا وعيوب. دابا من بعد ما شفنا الانتروداكشن ندوزو نشوفو كونكلوجن، يعني خاتمه الموضوع سلبي وايجابي وكذلك مزدوج. عاد نرجعو نشوفو الباراغراف كامله، يعني انتروداكشن بادي كونكلوجن. نشوفو اول حاجه الموضوع ايجابي. In brief, citizens should cooperate with the government to support in order to enjoy a better life. يعني in brief باختصار citizens المواطنين should cooperate ينبغي أن يتعاونوا with the government مع الحكومة to support باش يدعموا. مثلا عندي الموضوع ديال women's right حقوق المرأة to support women's right لدعم حقوق المرأة in order to enjoy a better life يعني من أجل حياة أفضل. نشوفوا دابا إلا كان عندي الموضوع سلبي. In brief, citizens should cooperate with the government to solve this problem in order to enjoy a better life. يعني كما كتلاحظوا ما بدناش بزاف في الخاتمة. In brief باختصار citizens المواطنين should cooperate خصهم يتعاونوا with the government مع الحكومة. ماشي قبيلة قلنا to support، دابا نقولوا to solve باش يحلوا this problem هذا المشكل، لأن الموضوع دابا عندنا سلبي. in order to enjoy a better life يعني من أجل حياة أفضل. ندوزو دابا إلى كان الموضوع مزدوج، يعني عنده سلبيات وإيجابيات. After talking about both advantages and disadvantages, it is wise to make full use of its advantages and avoid all about its disadvantages. يعني من بعد الحديث after talking بعد الحديث عن المزايا advantages and disadvantages العيوب. It is wise to make من الحكمة it is wise to make full of use of its advantages. يعني من الحكمة الاستفادة الكاملة من المزايا من advantages and avoid all about its disadvantages يعني تجنب كل العيوب. هذه هي الخاتمة ديال الموضوع المزدوج. دابا ندوزو نشوفو الموضوع متكامل، مقدمة عرض خاتمة في كل من الموضوع السلبي والإيجابي وكذلك المزدوج. نبداو باراغراف على موضوع إيجابي positive topic. No one can deny that لا أحد يستطيع أن ينكر. ونكتب اسم ديال الموضوع مثلا education plays a vital role in our life كيلعب دور حيوي في الحياة ديالنا. We should take into consideration يجب أن نأخذ بعين الاعتبار that is an important topic أنه موضوع مهم to be accurately discussed أنه يتناقش بدقة. دابا غادي ندخلو العرض. First of all linking word غير ندخل العرض نستعمل linking word بزاف. First of all أولا let's shed light on the importance of خلينا نسلطوا الضوء على أهمية shed light هي أنك تسلط الضوء على أهمية ونكتب الموضوع مثلا أهمية education in our life في الحياة ديالنا. We all agree that كنا متفقين أن مثلا education is used in nearly all fields of daily life أنه كيتستعمل في كل نواحي الحياة ديالنا such as مثلا هنا نعطي أمثلة فين كنستعملو هذا الموضوع في الحياة ديالنا. Therefore هذه linking word كتعني لذلك سطروا عليها. It is clear now من الواضح الآن that نكتب الموضوع أن مثلا education has positive effects عنده آثار إيجابية on our life على الحياة ديالنا. So we all should exert all our effort to make full use of it. إذا كنا خصنا نبذلو مجهود من أجل الاستفادة الكاملة منه. We can do that by several means like ويمكننا نديرو هادشي بعدة طرق like مثلا ونكتب هنا طرق الاستفادة من هذا الموضوع. In addition بالإضافة إلى ذلك linking word we all should give great care to كلنا خصنا نعطيوه اهتمام كبير مثلا education to give great care to ونكتب الموضوع to realize the common good for
our country باش نحققوا الصالح العام ديال الدولة ديالنا أو ديال البلاد ديالنا. دابا نشوفوا الخاتمة، والخاتمة كتكون صغيرة يعني واخا ندير فيها غير سطر. In brief, citizens should cooperate with the government to support it. باختصار المواطنين خصهم يتعاونوا مع الحكومة باش يدعموا هاد الموضوع هذا. مثلا to support it، داك it كتعود على داك الموضوع اللي عندنا، مثلا education to support education. دابا ندوزو نشوفو الا كانت عندي الموضوع نيجاتيف، نشوفو باراجراف متكاملة على موضوع نيجاتيف. No one can deny that، يعني لا أحد يستطيع أن ينكر. وهنا نكتب اسم الموضوع، مثلا الموضوع ديال cheating ديال الغش، ونقول is one of the serious problems that we face these days، أنه من المشاكل الخطيرة اللي كنواجهوها هاد الأيام. We should bear in mind that is an important topic to be accurately discussed، يعني خصنا ناخدو بعين الاعتبار أنه من المواضيع المهمة اللي خصها تناقش بدقة. We all agree that، يعني كاملين متفقين أن، ونكتب هنا اسم الموضوع، يعني we all agree that مثلا cheating has harmful effects on our life، عنده آثار مضرة على الحياة ديالنا. But first of all let's shed light on the causes of، يعني but first of all، لكن أولا، هذا keyword أولا. let's shed light on، نسلطوا الضوء على the causes الأسباب، وهنا خصني نتحدث على أسباب المشكلة، الأسباب ديال داك الموضوع، مثلا الأسباب ديال cheating ديال الغش. Now let's talk about some of bad effects that، يعني دابا خلينا نهضروا على بعض الآثار السلبية مثلا ديال التشيتين. هضرنا على الأسباب، من بعد غنهضروا على الآثار السلبية. has on us اللي كيديرها علينا. هنايا خصنا نهضروا دابا على بعض الآثار السلبية. is considered as an obstacle in the way of our progress and development، يعني كيتعتبر obstacle حاجز في الطريق ديال التنمية وديال التطور. So we all should do our best to solve and put an end to this problem، يعني كلنا خصنا نديرو أقصى الجهود ديالنا باش نحلو هاد المشكل وباش نوضعو له نهاية. We can do that by، ممكننا نديرو هاد الشي by. هنايا خصني نقترح بعض الطرق ديال حل المشكلة، وندوزو الخاتمة. In brief, citizens should cooperate with government to solve this problem in order to enjoy our life، يعني باختصار المواطنين خصهم يتعاونوا مع الحكومة لحل هذا المشكل من أجل حياة أفضل. من بعد ما شلنا باراجراف على موضوع إيجابي وباراجراف على موضوع سلبي، نشوفوا باراجراف على موضوع مزدوج. No one can deny that، لا أحد يستطيع أن ينكر، ونكتبوا اسم الموضوع، مثلا فيسبوك is mixed blessing، يعني سلاح ذو حدين. I mean it has advantages and disadvantages، يعني كنقصد أن عنده مزايا وعيوب. First of all، أولا هذه linking word. Let's shed light on some of its advantages، يعني نسلطوا الضوء على بعض المزايا ديالو. يعني دابا غادي نذكر المزايا ديال هذا الموضوع. To begin with، لنبدأ به، وخصني نذكر هنا أول مزايا. Next، وهنا نذكر ثاني مزايا ديال هذا الموضوع. In addition to this، بالإضافة إلى ذلك، ونذكر ثالث مزايا. هاد linking word to begin with next in addition to مهمين خصنا نعقلوا عليهم. Now let's talk about some of disadvantages، يعني دابا غادي نتحدثوا على بعض العيوب ديالو. Firstly، أولا، ونذكر أول عيب. Secondly، ثانيا، ونذكر ثاني عيب ديال هذا الموضوع. Thirdly، غادي نهضر على ثالث عيب. نشوفوا دابا الخاتمة. After talking about both advantages and disadvantages، يعني بعد ما تحدثنا عليهم بجوج على المزايا والعيوب، it's wise to make full use of its advantages and avoid all about its disadvantages، يعني من الحكمة الاستفادة الكاملة من المزايا and avoid هي تجنب and avoid all about its disadvantages، وتجنب كل العيوب. كانت هذه اخر منهجيه في هذا الفيديو. الا تمكنتوا منهم غادي يعاونوكم بزاف ان شاء الله. الا بغيتوا المنهجيه ديال الايميل خليوها لي في كومونتير. ثانكس فور واتشين، ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد.